Amigos، جبرتوني جيت لهنايا للسبته، وبالضبط انا كاين دابا في الحدود اللي كيفصل ما بين المغرب واسبانيا. كما كتشوفوا مورايا هذاك السور راه هو، وهذيك النفاخات اللي كاينه تمايا، هذاك هو الحدود اللي كيفصل المغرب واسبانيا وسبته. وللاسف الشديد تما فين وقع ديك النهار، ديك نهار 30، ديك الهجمة اللي وقعت جماعية اللي دخلوا بزاف المغاربة من ديك البلاصة. دابا حنا ما نقدروش نقربوا من ديك البلاصة حيت البلاصة هنايا مطرقه بالمخزن، ما نقدروش نقربوا حتى لتمايا. المهم جينا هنا للسبته باش نصوروا مع الدراري هنايا ونشوفوا المعاناة وكيفاش الظروف ديالهم كي دايرة هنايا وكيفاش كيعيشوا هنايا. Lo que comenzó por pequeños grupos de personas sorteando el espigón que separa Marruecos de Ceuta se convirtió en cuestión de horas en una oleada migratoria sin control hacia territorio español. Una situación que ha desencadenado la mayor crisis migratoria entre ambos países desde 2021 y que ha provocado la muerte de alrededor de una decena de personas. Pasadas las 9 de la mañana, a nado, usando flotadores, aletas y neopreno o avanzando entre las rocas del espigón del Tarajal, ها انتم، حنا مازال ما بعدناش حتى من الحدود. الحدود هو هذيك راه هي الدخلة، تما فين كاين الجمارك، تما فين كاين الديوانه، فين كيدخلوا الناس. وفي هاد الجهة اللي من هنايا، هنا فين كي عامرة الدنيا بالمغاربه. خوتنا هنا جالسين كيبقاو يدوشوا في هاد البلايص هنايا، راهم عامرين هنايا في البلايص. هاد ال costa هادي كاملة كتمشي كدور من ديك الجبل من اللي كاملة عامرة تمايا بالمغاربه، كينعسوا في البلايص وفي البلاك في البلايات وكينعسوا في الغابات. شي اخي، كي داير؟ بخير؟ الحمد لله. كيفاش دخلتي هنايا للسبته؟ انا بالهجمه نهار الخميس ناضت واحد الحرب. ترونات القضية هنايا. ما راه حرقوا واحد طوبيس وتصطفيكات موطار. هادشي فين تحرق؟ في الجهة هنا السبته ولا الجهة ديال المغرب؟ جهة المغرب، حيتاش بقاو كرميو علينا داك الغاز المسيل الدموع حريره. انت شحال في عمرك؟ 15. ودابا حاليا كيفاش دايرة العيشة ديالك هنايا في السبته؟ عيشه ما عيشه، والله ما عيشه. انت كندمتي علاش دخلتي هنا للسبته؟ ما ندمتش، ولكن ما عيشه ما والو. داكشي اللي كنا كنسمعوا به ما منو والو. شنو اللي كنتي كتسمع وشنو اللي لقيتي هنايا؟ كتسمع مع غتوصل، غتدخل لل centro، هي غتكرفيس، والله الا غتكرفيس. تتعيش واحد خصك تكون مسانس على الزنقة لواحد الدرجة ما يمكنش. ولكن انت قاصر وال centro كاين هنايا، علاش ما قدروش يدخلوك لل centro؟ كيدخلوا حتى واحد. قال لك كل مرة اش كيقولوا، النهار الاول مثلا قالوا لنا كلشي غيرجع للمغرب، النهار الثاني عاوتاني بقاو كيقولوا لا ما رجعتوش للمغرب غنضربوكم. دابا هما غاديين كيكذبوا، عاطينا على الكذوب. والمخزن هنايا كيفاش كيدير يتعامل معكم؟ السبتاوه هنايا كيتعاملوا معكم زوين ولا كيتحقروا عليكم؟ على حسب. لا سبتاوه سبتاوه الله يعمرها دار، ولكن الا طلعتي بريسيبي غتشوف حاجة اخرى. الا كنتي سراق يدك خفيفة ماشي حاجة غتشوف شي حاجة اخرى. يقدروا يضربوك، يقدروا بزاف، يقدروا يطيروا فيك بالقرطاس. كانوا كيجريو علينا واحد المدة بالقرطاس، حيت الدراري تما كانوا شوية سايبين، كيدخلوا للحوانات تيسرقوا، حيت تعرف بريسيبي ما كاين لا كاميرات لا والو، تيهجموا تبقاو يديروا شي فوضى ما هياش. كترون تما. مار. ودابا حاليا فين كتنعس وكيفاش كدير الدواء؟ شنو هو الروتين اليومي ديالك ملي كتفيق في الصباح؟ شنو كدير هنايا؟ تفيق في الصباح مرتين ما والو، تتفيق تجي للبحر تنعوم، تنطلع في حالي، تتبات في الزنقة. صح خليها الله. كتبات في الزنقة. بني براكه باللوح بالخشب بالزبل، تتنعسوا خمسة بكم في مربع صغير. وبالنسبة للماكله فين منين كيفاش كديروا تاكلوا هنا؟ كاين شي جمعيات هنا كيعطيكم الماكلة ولا كتبقاو كاين واحد الجمعية كطينا وجبة وحده في النهار، الغدا مع الجوج. والنهار الثاني عاوتاني تولي ترجعوا عندها باش تعطيكم عاوتاني. وبالنسبة عاوتاني سميتو الدوش، قلتي كدوش غير في البلايه هنايا. حتى الطواليطات ما كايناش. ما كايناش الطواليط. ما كايناش الطواليطات. كتمشي مثلا مشيتي عند شي واحد من المحل كتقول له دخلني الطواليط، كيقول لك مخسر. وانت كدار شنو يقدروا يديروا معاكم؟ كاينه شي حل كتشوف شي كاينه شي حل ولا تبقاو غير هنايا كدوروا؟ يديروا معنا شي حل، ما يمكنش نبقاو هيدايا. وانت فهمتي قاصر يعني ما تخافش واخا يديروا معنا. انا علاش بقيت هنايا؟ انا تيقني قلت قال لي عقلي في نهار كملت 7 ايام كنت غنخرج في حالي، غير الدراري بقاو عليا لا وهادي، مشيت ريحت معاهم لتحت في الخزاين في النابيس تما. دايرين الناس برارك في الزنقة وداك الشيء. قول لي تكرفيصه ياه. كارفيس من النهار اللي طاحت الشتاء، تياق القوادس ديال الخزاين تهودوا عليك كاع بحال الرشاشات، بحال الشلال، ماشي قطاطه، تسود عليك مرة واحده. انت شمن بلاصة في المغرب؟ انا العرايش. علاش؟ ولكن كيفاش جيت درتي سقتي الخبر ديك النهار بالضبط وجيتي بالزربه؟ انا ديك النهار بقاو عليا ماشي شي سبت في المغرب تتلاقى بنادم كتعرفو ما كيعرفك، تبقى عليك كلشي طلع سبته، ما غطلعش انت لسبته، كيبقى يهلل. حنا طلعنا، حنا ما مستافدين والو. تقول يا عيش المتشرد، غادي كتمشي تسعى باش تفطر، تمشي تسعى باش تتعشى، تتسناو يعطيوك الغداء، تتمشي عند شي واحد تتقول عمي وخطاني باش نفطر الله يرحم بابك، تيقول لك سير ولدي انا راه ما المهم تيجاوبك بشي هضره ناقصه، وكاين اللي كيهضر كيجاوبك فهمتي بهضره زوينة على حسب. والحدود هنايا شحال بقى محلول؟ غير نهار واحد ولا 3 ايام؟ انا سمعت 3 ايام. 3 ايام ما بقاو محلولين الحدود. لا، الباب تحلت نهار واحد تسدات. حنا دخلنا من رافيناتي، دخلنا عاود دخلنا تقريبا نقول 10 متر بحال هيداك دخلنا عاود. كما كتشوفوا الاخوان هما دخلوا من ديك الجهه، راه حنا حدا الحدود ما بين دابا كانت اللعيبة الحمراء عاد داروها. هادوك النفاخات الحمراء عاد داروهم دابا شي ايامات قبل اللور. دابا حنا كنتواجدوا في سبته، وهذاك هو الحدود ما بين سبته والمغرب. وسميتو يعني قلتي يقدروا يديروا معكم شي حل دابا الدخول المدرسة يقرب. ان شاء الله دخول المدرسة غيديروا معنا شي حل. دابا انت سمحت. قال لك غادي يديروا لنا يسكنونا في مدارس. دابا انت سمحتي في القراية تما صافي، ما خصكش ترجع لتما؟ اصلا ما كنتش محبس القراية تما ومشاكل، انت راه عارف بزز انك ما تيقنيش. قلت لك واحد اللعيبه، كنت مدابز مع امي سيمانه قبل من هادشي هذا كامل. علاش انا طلعت؟ كانت عندي بيكالا شاريها ب 3500 درهم، بعتها ب 500 درهم عا باش نوصل لهنا. اقسم بالله كنت ديال كابرج، عرفتي صافي كانت عندي بوحدي بيكالا، عندي بوحدي في العرايش. شنو بلاصة في العرايش انت؟ مغرب جديد. مشرفين، شكرا خاي. كم سميتك؟ علا. علا، شكرا خاي علا. واش الدراري لقيتوني جيت عند اخي، عند خاي احمد وسليمان، يعاودوا لنا كيفاش القصة ديالهم دخلوا هنايا للسبته. شوية اخي احمد. كيف عامل اخا؟ هانيه. الحمد لله. كيفاش درتي دخلتي هنايا للسبت؟ شنو نقول لك اخا، واحد الصباح كنا في كاسية اخو، فانا في الصباح كنشوفوا الناس غاديين كيجريو، بنادم غادي كيهرب. حتى كنسولو كيقول لك سبتة تفتحت، الديوانه فتحت. حنا داكشي اللي درنا، سولنا لقينا داكشي د بصح، جرينا معاهم تدخلنا. طلعتي direct من القصر هنايا تدخل؟ لا، كنت في كاستيا خو. كنت في كاستيا خو ديك كنت في الساعه؟ كاستيا خو خدام فانا في واحد الصباح كنا غادي نفطروا، تلقينا راسنا في سبتة، فطرنا في سبتة. وكيفاش كدير تجيب راسك هنايا في سبته هنايا؟ انا شنو نقول لك، انا الناس مساكن هنا كيتعاونوا معنا وصافي. كديبانيوكم هنايا؟ كيديبانيونا وصافي. وفين كتنعس هنايا؟ فين كتطيح الراس؟ نقول لك كل مرة وفين، مرة في الغابة، مرة حدا الجامع اللي كاين هنايا، كل مرة وكيفاش. وشنو ناويين تبقاو هنايا ولا؟ داكشي ضروري، باغي نصوفي واخاي. انت شحال في عمرك؟ 18. انت كتبان mineur، يقدروا يدخلوك هنايا لل centre. ودابا كل واحد وكيقول شي هضره، كل مرة وكيفاش فين كيقولوا. احنا هنايا. اخوان لقيتونا جا عندنا المخزن هنايا، فهمتيني، بغا يحيدنا من هنايا، نقول له راه فهمتي راه tranquille، ما كاين حتى شي حاجه. المهم نكملوا. انت اخي احمد قلتي المخزن هنا كيتحقر عليكم ولا ما؟ انا في الدخلة الاولى كانوا كيتحقروا، فهمتيني، انا في الاول العسكر la police ما يخليوكش، كانوا كيخرجوا بنادم. كانوا كيضربوكم هنا؟ كانوا كيضربونا هنا، ولكن ملي فاتت هاد الوقيته دابا ولات tranquille وعادي. دابا ما كيديروا لكم والو؟ دابا ما كيديروا والو، تهدنات شوية دابا. شفت ملي كاينه بزاف ديال البشر هنايا، فين كاين ديك البشر كامل؟ فين كينعسوا هنايا؟ وكل واحد وفين، كاين اللي كينعسوا هنا في البحر، كاين اللي كيطلعوا الغابات، كاين عاوتاني اللي في بريسيبي روساليس، هما دايرين بهم هنايا، كل واحد وفين كيبات، فهمتيني، داكشي اللي وال africanos فين هما ال africanos؟ ما بالي حتى شي africanos في هذا ال secteur هنايا. موناميين يا موناميين خاو، قالك دخلوهم ال cité، هادشي اللي كيقولوا هما، قالك دخلوهم ال cité كاملين بهم. دخلوهم شي بلاصة تما، هو نتوما ما يدخلوكمش دابا قالك داروا شي قياطن تما، حنا كنشوفوا اخاي دخلوا شي دراري، ودابا قالك راه كيبنيهم، قالك نهار الاثنين عاد بدا يدخلوا. دابا حنا ما فهمناش ال mineurs الصغارين اللي غنشوفوا معاهم، دابا حنا ما عوالينش على داكشي ديال القياطن، اولا خصنا ندخلو الخيرية ال centre ديالو، فهمتيني. ولكن centro قالوا عامر centro. هادشي حتى حنا اللي سمعنا منه، قالك واخا تمشي ما يدخلوكش تتصفى الدعوة شوية. شكرا خاي احمد. وانت خاي سليمان، شحال الوقت جايب هنايا؟ وانا كتسمى ديك النهار، داك فوقاش كنت لازم نهار الخميس، ديك الساعة كنت خدام، يعني كنت خدام انا كندير خدمة في 7 الصباح. صنع ليا واحد صاحبي هيدا مع 9، صنع ليا من طنجه، قال لي كاينه واحد الهجمة، الديوانه مفتوحه. يعني انا ديك الساعة دخلت شفت الاخبار فارو تي في، هذيك 12، هذاك الشيء هذاك هي كتوري، يعني ديك الساعة في ديك الوقيته داك الشيء كان منشور. صافي صونيت لواحد صاحبي، جا تلاقاني في الساعة د ال repos، خرجت مع 12 الساعة د ال repos، نقص هربت لهم من المعمل. هربتي من الخدمة وجيتي هربت لهم من direct؟ الخدمه، تلاقاني واحد صاحبي بموتور، جينا direct لهنايا كاستياخ. يعني صافي نزلنا حدا الجامعة كاستياخو، باركينا بموتور تما، حنا كنجريو تنباب الديوان، الله يسمح لنا، تينا كنضرب معاك تروينا ميت في الارض، عرفتي ولا الحالة شنقول لك. صافي دخلنا للديوان. بزاف د الناس سمعت قال لك ماتوا هنايا، شفتي بصح هذاك الشيء؟ والصراحة يعني واحد الحالة شي كيصطام علاش، يعني انت كتكون طالع صافي تبارتي في واحد الحاجة، راه كيجي اخر كيجرك لعندك كيهبطك، يعني باش يطلع هو يدعم مع باش بعض يدخل هو باش يدخل هو، وعاد كان بنادم بزاف، فهمتي. صافي ديك الساعة دخلت انا للديوانة، دوزنا على بريسيبي، جينا حتى لهنا لهاد الحومة هادية. كتسمى الله عمرها السلعة، فهمتي. الناس هنايا عطاونا ناكلو، عطاونا اللباس، عطاونا كلشي. كي كيديروا يعاملوكم الناس بساوي اللي عايشين هنا؟ كاين الله عمرها السلعة، اش غنقول لك، الله الا الفضل ديالهم باش حنا هنا باقيين، فهمتي. عطاونا ناكلو، الغطاء، الحوايج، الماكلة، اي حاجة احتاجتيها ما كيزولها لك حتى شي واحد. بغيتي تعيط على الوالدين، انا السيد كان هنايا كيجي لعنا، كيسارجي بوباي، كيسارجي تليفون، كيجي عند الدراري هنا حراقه، كيعطيهم يعني يتصلوا بالوالدين ديالهم. كاين اللي كتجبر سيمانه وانا ما اتصلش بالوالده ديالو ولا كيعطيها بوبريك في سبيل الله، فهمتي. والله العظيم من النهار الاول بداو كيتعاملوا معكم normal؟ من النهار الاول ما شفنا شي حاجة مع شي واحد، الحمد لله. وانت فين كتنعس هنايا؟ فين كت كتسمى انا في الغابة هنايا، كل مرة وفاين، يعني ما كاينش شي بلاصة محدودة ولا شي بلاصة تطيح فيها، كل نهار ونهار. وملي كتفيقوا في الصباح شنو كدير؟ كتبقاو غير تدوروا هنايا في المدينة ولا كيف؟ الصباح كنا كنمشيو كنشوف كش غندبروا عاود ماكله، يعني بنادم تينا كتعرف يعني حرق ما عنده والو، خصو ضروري يدبر ما ياكل، يدبر عاود الغداء العشاء، يغسل وجهه. احنا الحمد لله ما مبليين ما حتى حاجة، يعني كندبروا غير الماكلة ديالنا صافي. كاين شي جمعيات هنا كيعطيوكم الماكلة ولا؟ لا، كاين جمعيات هنا كيعطيو الحراقه ما ياكلو، كيعطيو الماكلة، كيتهلاو فيهم صراحة. مرة تينا كتعرف داكشي عندهم محدود، كتجبر دابا نقولو جبرتي قفة اليوم، هادي عندك واحد الساعة خصك توصل فيها باش تشبر ديك البراك. وانت شحال قدك تبار هنا؟ شنو ناوي دير؟ حنايا الحمد لله حنا جينا لهنا باش ندبروا على راسنا، نصوبي الوالدين ديالنا، يعني حنا ما عندناش الغرض في المشاكل، حنا باقيين صغارين، يعني جينا ندبروا على راسنا، صوبي الوالدين ديالنا، يعني كأي واحد، كأي حلم شي واحد يصوفي الوالدين ديالو. وإلا جابت الفرصة وطلعتي للجهة الفوقانية، شنو مدينة باغي تمشي لها؟ ما نكذبش عليك، يعني ما كنعرفش انا بلايص تما بزاف، يعني داكشي كنشوفوها غير في التليفون ولا، فهمت؟ يعني اللي كيقولوا لنا الدراري حنا، يعني طلع تما ربي هو اللي غيسلك امورك. يعني ما نعرفش الخير من عايشك. وبالنسبة للدوشه فين كدوشوا؟ الدوشه الحمد لله هنا الجامع كندوشوا فيها، كنمشيو كنغسلو كندوشو كنصليو، يعني الامور الحمد لله. والليل ما كيجيكمش البرد ملي كتكونوا ناعسين هنايا في بلايه؟ لا، عندنا الفراش ديالنا، عندنا المسائل. يعني في الاول كنا كنعانيو، كنباتو في الحاشية في البحر، لا حوايج لا والو، لا مالطا لا والو، يعني كما كتشوف تا كيطا والشورت كنعاس هيداك في الحجر. يعني كانت واحد السيمانة دبرنا المسائل ديالنا، الفراش ديالنا، الحوايج الحمد لله مداخمين. والحوايج اللي بغيتو تصبنوهم فين كتصبنوهم؟ الحوايج في البحر ولا؟ لا، كنصبنو في البحر، كنصبنو في الجامع ولا في اي بلاصة. اي بلاصة عاد دبر الماء، عاد تشلل، عاد تصبن المسائل ديالك كاملة. شكرا اخي سليمان. الله خير. شوف غنشوفو كي لقينا واحد الدري، نشوفو لا بغى يبان معنا، لا بغى نسولو شي سؤال. اش فيها اخي؟ والله الا الحمد لله، انت مزيان؟ اش فيها؟ يلاه فيقك من الناس ولا؟ هانيه والله الا حنا هنايا في هاد كاستيخو هنايا في السبت هنايا مغربين والسالي. شحال جايب الوقت هنايا في السبت؟ داخل من نهار الخميس وانا هنا، من الخميس نهار الهجمة. وكي جاتك الحياة هنايا؟ كاينه شي معاناة ولا ما كايناش؟ شوية، المهم احسن من المغرب. المغرب فيها الحقره وهادي، فهمتي؟ هنا واخا ديك الماكلة قليله وهادي، ماشي مشكل، كنمشيو كنجيبوها من ال centro وهادي، كنجيبوهم كيعطيوهم الماكله. وفين كتنعس؟ فين كطيح الراس؟ والله الا كنعس هنايا والسالي. هاز الكرتونه فيما غادي كطيح الراس. فيما كنت كنعس، هادي هي الدار، الله يعينها. وكيفاش كتشوف الحياة هنايا؟ يديروا معكم شي حل ولا ما يديروش معاك؟ ان شاء الله نهار الاثنين نسمعوا شي حلقة لك ديك كحال وهادو دخلوا لل cité، حنا يشوفونا نهار الاثنين ان شاء الله ولا 25 في شهر 9. centro قالوا عامر ياه. عامر بزاف اليوم هو تما. كنت في barco، شبروني barco ضربوني، مشيت لل cité هيدا، فهمت؟ زعما قلت زعما ندخل ال cité انت الضرابي هذوك شفتهم عندك في يدك شنو؟ اليوم البارح درت في الرمق، البارح ما ضربوني شي، بصموني. اليوم رجعت بالليل، ما باتش هنايا، فهمتي؟ اصلا كنبات هنا فوقاش ما تجي تجبرني، كنبات في ديك الشجرة راه هي اولا هنا. اليوم دخلت لل barco، انت كتشوف اليوم ما بصموني ما والو، ضربوني خلاوني تما ومشاو بحال. او جبرت شي كافة طايحة في ال barco، جبتو في يدي. وهاد الليلة فيها طيح الراس ها في الجردة هنايا. يا بلاصتي راه فيناتي ولا هنا. وما كيجيكش البرد؟ احسن من المغرب، المغرب فيها الحقره، فيها هادي، فيها كلشي. انا لا، انا الحمد لله. قال لك سبتاوي حقارة، والله يلا عمرها سلعه. الشرطة اللي سبتاوي، المهم الماكلة لا داك جاك الجوع ولا هادي، دوقي في شي باب يعطيوك تاكل، يعطيوك حوايج، يعطيوك كلشي. انت قاصر شحال في عمرك؟ كضرب لا يدخلوك لل centro؟ في عمري خلف 2005، في عمري 21 عام، في عمري 20 عام. 20 عام. خلق 2005 شهر 12 في واحد. شنو المدينة باغي تطلع لها فوق في اسبانيا في الجهة الفوق؟ غنطلع بحالي عند الوالدة والسالم. فين كاين الوالدة ديالك؟ كاينه في اسبانيا. اسبانيا شنو من بلاصة اسبانيا؟ والله ما عارف حق. ما عرفتش الوالدة ديالك ويلي، وما عرفهاش فين كاينه، ما كتهضرش معاها؟ كنهضر معاها، قالت لي سميه ونسيت. معيله. هو ما طلع تما كتمشي دير تتواصل معاها وتوصل لعندها؟ غنصوني على واحد الراجل خالتي، وديك الراجل خالتي صوني عليها هي تجي لعندي للطريفه. صافي شكرا. اني الله يرحم والديك، اسمح لي.